يا صديق يا رسول يا الله. حسبنا الله ربنا الله، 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 حسبنا الله ربنا الله. سيدنا المهدي خليفة الله، سيدنا المهدي خليفة الله، سيدنا المهدي خليفة الله. أظهره الله أجابنا الله، أظهره الله أجابنا الله، أيده الله أجابنا الله، أيده الله أجابنا الله. نسأله الله أجابنا الله، نسأله الله أجابنا الله. حسبنا الله ربنا الله، حسبنا الله ربنا الله، حسبنا الله ربنا الله. يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب. يا شاهدا غير مغيب، يا شاهدا غير مغيب، يا شاهدا غير مغيب، يا قاربا غير بعيد، يا قاربا غير بعيد، يا قاربا غير بعيد، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب. حسبنا الله ونعم الوكيل. على أشرف العالمين سيدنا محمد، على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات، على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وجميع خلقه على محمد وعلى آل محمد عليه السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. رضي الله تبارك وتعالى عن سائر أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين بإحسان وأئمة المجتهدين المعروفين والعلماء المتقين والأولياء الصالحين وعن مشايخنا في طريقتنا الشرعية العالية قدس الله تعالى عن زكية ونعم الله تعالى بهم وبركاته من بركاتهم وبركاتهم دائما. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وسيلة إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والمشايخنا في الطريقة النقشبندية العالية خاصة على روح يوم الطريقة وقت خليفة خواجة شاه نقشبند محمد ويسي البخاري وسلطان الأولياء شيخ عبد الله فايز الدغستاني وسلطان الأولياء شيخ محمد ناظم عادل الهقاني ومولانا شيخ هشام كباني شيخ عدنان كباني شيخ محمد عادل مولانا عبد الخالق الوجدواني صاحب الزمان سيد محمد المهدي عليه السلام روح الله سيدنا عيسى عليه السلام سيف الله سيدنا علي عليه السلام ثم سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا عمر وعثمان وعلي محمد حسن محمد حسين فاطمة الزهراء عليه السلام وسائر ساداتنا والصديقين. الفاتحة. Just a short reminder for myself and then inshallah give us an advice. It's wireless.